السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعنا لكم فيديو جديد بأفضل ثلاث مودات لماينكرافت الجوال. قبل ما نبدأ، اضغطوا اللايك واشتركوا بالقناة، خلينا نوصل 10,000 مشترك بأقرب وقت. وصلوا هذا المقطع إلى 50 لايك. اوكي يا جماعة، ال mod الاول نفس ما تشوفون راح يغير لنا ال inventory، يسويه بالوان وحركات ويفيدنا بال survival نفس ما تشوفوه، يفيدك حتى بالترويج السريع. ف yep، هذا هو ال mod الاول. طبعا نفس ما تشوفون، هذا هو ال mod الثاني، راح يغير لنا اصوات اللعبة ويسويها احلى. نفس ما تشوفون، يغير صوت اللعبة، نفس ما تشوفون، حتى يغير صوت البناء. شوفوا، شفتوا؟ يتغير صوت البناء، صار رهيب. اوكي، حتى صوت الضرب وهاي راح يتغير كله. شوفوا، تعال تعال، لا لا، تعال تعال، القوم القوم، تعال تعال. وين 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 تروح اليوم؟ تنجلد تنجلد. تعال تعال، قوم. وين رايح؟ وين وين راح اطيح؟ تعال تعال. ها، لا لا لا، راح يطيحني. ابلعي دبلعي دبلعي برا. لا لا، راح اموت. اش قتلتها. تعال، تريد تجلدني؟ ابلع يا noob. طاح. تعال اجلدك، تعال، قوم. بو يا الكامبو، تعال. وين تروح اليوم؟ تنجلد تنجلد، تعال. لا تحرقني، يعني تحسب اذا تحرقني ما راح اقدر اقتلك؟ ابلع. اوبو يا جماعة، combo رهيب. yes، فزنا ال game. اوكي يا جماعة، وصلنا الى ال resource pack الاخير وال resource pack الاسطوري، مو ال resource pack اللي يخفف ال lag. طبعا نفس ما تشوفون، غير خلفية اللعبة. فندخل الى settings، نفس ما تشوفون غير حتى اقامة، يعني اعدادات ال settings. اوكي، فاحنا شنو نسوي؟ احنا ننزل جوا، اخير شي نضغط على mods، وشوفوا نفس ما تشوفون، هذا مال فريمات. يعني شوف هسه اذا احطه 10 frame، باعوا، شوفوا ال lag، يعني ال lag مو طبيعي بال10 frame. لكن هسه اذا ارفعه، شوفوا، صار عندي 150، راح ال lag. نفس ما تشوفون، صار 250 FPS، يعني يدعم 250 FPS. فيلا خلينا نجرب سيرفر كيوب كرافت. اوكي يا جماعة، راح نجرب ال resource pack. نفس ما تشوفون، يعني يخفف ال lag الى حد مو طبيعي، راح يفيدكم جماعة الجوالات الضعيفة. اوكي، يلا خلينا ن load. طبعا نفس ما تشوفون، ماكو lag. شوفوا، اللعبة جدا سلسة عندي، يعني تخيلوا السلاسة اللي باللعبة رهيبة. فيلا اوكي، خلينا نصعد فوق. هاتوا نجلدهم. لا لا لا، حيطيحني بالعد، خلاص بالله.